أيها السادة والسيدات من الفضاء الإثرية، نحييكم ونقدم لحضراتكم نشرة أخبار الظهيرة، والمستهل سيكون مع أبرز العناوين. فخامة الرئيس يجري مقابلة عن تطورات الأوضاع الإقليمية الهامة. استمرار مهرجان الإثريين في أستراليا. تأهيل المعلمين في عصر. قتلى وجرحى في هجوم انتحاري مزدوج في بغداد. روسيا تؤكد استعدادها لدعم محادثات مباشرة بشأن الأزمة الكورية الشمالية. وزلزال قوي يهز ساحل جنوب البيرو. أهلا بكم من التفاصيل. أجرى فخامة الرئيس إسياس أفورقي مقابلة مع وسائل الإعلام المحلية بمناسبة العام الجديد 2018 حول تطورات الأوضاع الإقليمية الهامة. وللمزيد حول هذه المقابلة إليكم التقرير التالي. أجرى فخامة الرئيس إسياس أفورقي مقابلة مع وسائل الإعلام المحلية بمناسبة العام الجديد 2018 حول تطورات الأوضاع الإقليمية الهامة. وأوضح الرئيس إسياس أفورقي في المقابلة التي بثت عبر إذاعة صوت الجماهير الإريترية والفضائية الإريترية بشأن خلفية وأهداف الخبر الذي نشرته قناة الجزيرة الأسبوع الماضي وكررته الكثير من وسائل الإعلام العالمية دون توخي الحقيقة، والقائل بأن الجيش المصري والإمارات المسنود بالدبابات والطائرات يعسكر في ساوا بأنه يأتي مواصلة للأكاذيب الرخيصة التي ادعت في السنوات الماضية إقامة قواعد عسكرية لإيران وإسرائيل في جزيرة دهلك وقاعدة التنصت الإسرائيلية في إمباسويرا، ونشر القوات المصرية في صرونا وهي محاولة الهروب إلى الأمام بهدف تعقيد القضايا وإخراجها عن مسارها. وأكد بأن إريتريا غير مستعدة للدخول في مثل هذه المتاهات. وقال رئيس السياسة أفورقي أن الخبر الكاذب المفبرك مؤخرا مصطنع من نظام وياني وفريق المصالح الخاصة الموجود في السودان بهدف إدخال السودان في صراع غير مرغوب، وأن الشعب السوداني لن يفزع من ذلك. وحول إقامة تركيا قاعدة عسكرية لها في السودان، قال الرئيس السياسي أفورقي بأن تركيا من الدول التي تحاول توسيع تأثيرها بالاتفاق مع القوى التي تقول بأنها كبيرة، موضحا بأن التحركات التي تقوم بها لتوسيع وجودها العسكري ليس له سبب وغير مقبول وحسب، بل هو خطير وضعا في الاعتبار حساسية الوضع في منطقة البحر الأحمر. وأن الادعاء بأن تركيا تنوي إقامة قاعدة عسكرية في السودان يظل حتى تأكيد صحته لاستهلاك العلاقات العامة، لكنه إذا تجاوز ذلك يثير علامات استفهام كبيرة. وفيما يتعلق بالأزمة السياسية التي تشهدها إثيوبيا ومؤشرات الأوضاع في الدولة وتأثيرها على إريتريا والقرن الأفريقي، أوضح الرئيس السياسي أفورقي بأن الأوضاع في إثيوبيا تهمنا كشعب وبلد أكثر من أي شعب وبلد في المنطقة. وقال أن الأوضاع المحزنة التي تشهدها إثيوبيا وصراعات القوميات فيها ليست مشكلة فجائية، بل هي نتاج أجندة نظام ويان لتعصيب إثيوبيا بالقوميات لتمكينه من حكم الشعب الإثيوبي والسيطرة على مقدراته وموارده، وأن تعيش إثيوبيا في توتر دائم بوضع بند تقرير المصير حتى الانفصال في المادة 39 في دستور إثيوبيا للاتحادية الديمقراطية، وهو ما عارضته إريتريا منذ البداية. وأشار إلى أن هذه اللعبة السياسية الخطيرة جدا قد انتهت حاليا، مؤكدا بأن المسؤول عن الدمار الكبير الذي لحق بإثيوبيا ليس عصابة الويان وحسب، بل أيضا القوى الخارجية التي دعمتها ورعت أفعالها. وأوضح الرئيس السياسي أفورقي في الختام بأن الوقت الذي يعوض فيه الشعب الإريتري والإثيوبي بسبب الأفعال المدمرة للويان خلال 25 سنة الماضية ليس ببعيد.
تتواصل فعاليات المهرجان الثامن عشر للمترين المقيمين في أستراليا الذي افتتح في 12 من يناير الحالي بمدينة ميلبورن بحفاوة كبيرة تحت شعار نبراس للتطور المستدام. حضر المناسبة الافتتاح الإثريين القادمون من مختلف المدن الأسترالية وأصدقاء الإثريين وعمد مختلف المدن الأسترالية ونائب مدير قسم الخارجية والتجارة في مقاطعة فيكتوريا وممثلي أقسام حرس الحدود الأسترالية ونائب مفوض شرطة مقاطعة فيكتوريا والقنصلين الشرفيين لبولندا والمالديف والضيوف المدعوين. وأشار قنصل إريتريا العام في أستراليا السيد محاري تخست في الكلمة التي ألقاها أن المهرجان الثامن عشر ينظم في الوقت الذي تشهد فيه البلاد برامج تنموية كبيرة ونجاح التصدي القوي للشعب الإريتري في الداخل والمهجر، داعيا الجاليات والاتحادات الشعبية الإريترية للعمل المضاعف وتوسيع علاقاتها. وألقيت في مناسبة الافتتاح كلمات تضامنية لمختلف المدعوين. ويشتمل المهرجان السنوي المستمر حتى الاثنين 15 من يناير معرضا للمعمار الجميل لأسمرة وسيمينار حول الأوضاع الراهنة في البلاد وبرامج ثقافية وترفيهية ومحاضرات حول الصحة والتعدين. يقوم سكان 3 ضواحي بمدينة قندع بأنشطة حماية التربة وحفظ المياه بهدف إخضرار منطقتهم. ويشمل العمل الذي يقوم به السكان بالنفير يومين في الأسبوع ودعم خبراء الزراعة صيانة المدرجات والحواجز المائية. وأشار السكان إلى أن الأنشطة المماثلة التي قاموا بها في السنوات الماضية حققت نتائج ملموسة على الأرض. وأوضح الخبير الزراعي السيد أرجاي في الساهية عن نمو 3/4 الأشجار التي تم قرصها بالنفير في مساحة 10 هكتارات. في غضون ذلك قام سكان 12 ضاحية بمديرية قندع بنفير استمر الأسبوعين لحماية التربة وحفظ المياه وخاصة بناء المدرجات والحواجز المائية. نظم مكتب وزارة التعليم في مديرية عاصب دورة تأهيلية لنحو 40 معلما جديدا. وأشار المشرفون التربويون إلى أن الدورة التي أقيمت في الدورة بأن الدراسة عبر الخطة التدريسية الموضوع مفيدة للمعلم والطالب وتنظم الجهد والوقت وتساهم لتوجيه الطالب. وأكد مسؤول التعليم في مديرية عاصب الأستاذ تسفى محمد عبد البرهان على أهمية الدورة التأهيلية للدفع بالعملية التعليمية. المشاهدون الفضل إلى فاصل قصير ثم نوافيكم بالأنباء العالمية فتفضلوا بالبقاء معنا. قتل 35 شخصا على الأقل في تفجير مزدوج هز العاصمة العراقية بغداد صباح اليوم الاثنين نفذه انتحاريان يرتديان حزامين ناسفين بحسب مصادر أمنية وطبية عراقية. وأكدت مصادر طبية إصابة أكثر من 90 شخصا في الهجوم الذي استهدف ساحة الطيران وسط بغداد. وقال وزير الداخلية العراقي أن عدد القتلى مرشح للارتفاع مع انتشار المزيد من الجثث في موقع الهجوم الذي شهد انتشار عدد كبير من أفراد الأمن العراقي. ويعد هذا الهجوم الثاني خلال 3 أيام. وذكرت الشرطة أن الهجوم الانتحاري الذي وقع في نقطة تفتيش في شمال المدينة يوم السبت الماضي أسفر عن مصرع ما لا يقل عن 5 أشخاص. قال وزير الخارجية الروسي سيرجي لافروف أن موسكو مستعدة لدعم محادثات مباشرة بين الأطراف المعنية بأزمة الصواريخ الكورية الشمالية. وأجرت الكوريتان محادثات الأسبوع الماضي بعد فترة طويلة من التوتر جراء البرامج الصاروخية والنووية لبيونغ يانغ. كما أكد لافروف أن موسكو ستعمل من أجل الحفاظ على الاتفاق النووي الإيراني رغم تهديد واشنطن بالانسحاب منه، مشيرا إلى أن موسكو لن تساند محاولات واشنطن لتغيير الاتفاق النووي الإيراني، وحذر من أن أي تغيير في الاتفاق سيكون غير مقبول بالنسبة لطهران، ومن أن أي انهيار الاتفاق قد يضر بالحوار مع كوريا الشمالية. هز زلزال قوته 7.1 درجة ساحل جنوب بيرو فأسفر عن سقوط قتيل وإصابة العشرات وانهيار منازل وطرق. وقالت هيئة المسح الجيولوجي الأمريكية أن الزلزال وقع قبالة الساحل على عمق نحو 36 كيلومتر، وكان مركز الهزة في المحيط الهادي
على بعد 40 كيلومتر من بلدة أكاري. وتوجه الرئيس البيروفي بيدرو بابلو كوتشينسكي إلى بلدتي أكاري وتشالا، وهما من أكثر المناطق تضررا من الزلزال، لتقييم الأضرار وتنسيق جهود الاستجابة. وتم إجلاء الكثير من سكان بلدة لوماس الساحلية بعد الشعور بهزة تابعة للزلزال. وشعر سكان شمال تشيلي المجاورة لجنوب بيرو بالزلزال، لكن السلطات قالت أنه لا توجد مخاطر من حدوث موجات تسونامي. انزلقت طائرة على أحد المدارج عقب هبوطها شمال تركيا، وتدلت قيرة مستقرة على جرف موحل لتبقى مقدمتها على بعد بضعة أقدام من البحر. وأظهرت لقطات الطائرة وهي من طراز بوينغ 737، وقد استقرت على بطنها وتميل بزاوية حادة فوق المياه مباشرة. وكانت الطائرة على وشك السقوط في مياه البحر الأسود بمحافظة طرابزون التركية. وتسبب الحادث في حالة من الذعر بين الركاب وأفراد الطاقم البالغ عددهم 162 شخصا الذين كانوا على متن رحلة لشركة طيران بيغاسوس من العاصمة أنقرة إلى مدينة طرابزون. وتم إجلاء جميع الركاب بأمان. وقال محافظ طرابزون أن المحققين يحاولون تحديد سبب خروج الطائرة عن المدرج. المشاهدون الأفاضل، بهذا نوصل وإياكم إلى ختام هذه النشرة. نشكركم على حسن المتابعة والاستماع. في أمان الله.